سبحانك يا لا إله إلا الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا مقيم يا عظيم يا قديم يا عليم يا حليم يا حكيم، سبحانك يا لا يا سيد السادات يا مجيب الدعوات يا رافع الدرجات يا ولي الحسنات يا غافر الخطيئات يا معطي المسألات يا قابل التوبات يا سامع الأصوات يا عالم الخفيات يا دافع البليات، سبحان يا خير الغافرين يا خير الفاتحين يا خير الناصرين يا خير الحاكمين يا خير الرازقين يا خير الوارثين يا خير الحامدين يا خير الذاكرين يا خير المنزلين يا خير المحسنين، سبحانك يوم اللول عزة والجمال يوم اللول قدرة والكمال يوم اللول ملك والجلال يوم هو الكبير المتعال يا منشئ السحاب الثقال يا من هو شديد المحال يا من هو سريع الحساب يا من هو شديد العقاب يا من عنده حسن الثواب يا من عنده أم الكتاب، سبحان اللهم إني أسألك باسمك يا حنان يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان يا رضوان يا غفران يا سبحان يا مستعان يا ذا المن والبيان، سبحانك يا من تواضع كل شيء لعظمته يا من استسلم كل شيء لقدرته يا من ذل كل شيء لعزته يا من خضع كل شيء
كل غيبة يوما قاد كل شيء من خشية يوما تشققت الجبال من مخافة يوما قامت السماوات بأمر يوما استقرت الأرضون بإذن يوما يصبر الرعد بعمد يوما لا يعتدي على أهل مملكة سبحان يا غافر الخطايا يا كاشف البلايا يا منتهى الرجايا يا مجزل العطايا يا واهب الهدايا يا رازق البرايا يا قاضي المنايا يا سامع الشكايا يا باعث البرايا يا مطلق الأسارى يا ذا الحمد والثناء يا ذا الفخر والبهاء يا ذا المجد والثناء يا ذا العهد والوفاء يا ذا العفو والرضا يا ذا المن والعطاء يا ذا الفصل والقضاء يا ذا العز والبقاء يا ذا الجود والسخاء يا ذا الآلاء والنعماء سبحان اللهم إني أسألك باسمك يا مانع يا دافع يا رافع يا صانع يا نافع يا سامع يا جامع يا شافع يا واسع يا موسع سبحانك يا صانع كل مسنون يا خالق كل مخلوق يا رازق كل مرزوق يا مالك كل مملوك يا كاشف كل مكروب يا فارج كل مهموم يا راحم كل مرحوم يا ناصر كل مخذول يا ساتر كل معيوب يا ملجأ سبحانك يا لا يا غدتي عند شدتي يا رجائي عند مصيبتي يا مولسي بي عند وحشتي يا صاحبي عند غربتي يا ولي عند نعمتي يا غياثي عند كربتي يا دليلي عند حيرتي يا غنائي عند افتقاري
يا ملجئي عند اضطراري، يا معيني عند مفزعي. سبحانك يا علام الغيوب، يا غفار الذنوب، يا ستار العيوب، يا كاشف الكروب، يا مقلب القلوب، يا طبيب القلوب، يا منبر القلوب، يا أنيس القلوب، يا مفرج الهموم، يا منفس الغموم. اللهم إني أسألك باسمك يا جليل يا جميل، يا وكيل يا كفيل، يا دليل يا قبيل، يا مديل يا منيل، يا مقيل يا محيل. سبحانك يا دليل المتغيرين، يا غياث المستغيثين، يا صريخ المستصرخين، يا جار المستجيرين، يا أمان الخائفين، يا أمن المؤمنين، يا راحم المساكين، يا ملجأ العاصين، يا غافر المذنبين، يا مجيب دعوة المضطرين. يا ذا الجود والإحسان، يا ذا الفضل والامتنان، يا ذا الأمن والأمان، يا ذا القدس والسبحان، يا ذا الحكمة والبيان، يا ذا الرحمة والرضوان، يا ذا الحجة والبرهان، يا ذا العظمة والسلطان، يا ذا الرأفة والمستقام، يا ذا العفو والغفران. من هو رب كل شيء، يا من هو إله كل شيء، يا من هو خالق كل شيء، يا من هو صانع كل شيء، يا من هو قبل كل شيء، يا من هو بعد، يا من هو فوق كل شيء، يا من هو عالم بكل شيء، يا من هو قادر على كل شيء، يا من هو يبقى ويفنى كل شيء.
مكون يا ملقن يا مبين يا مؤمن يا ممكن يا مزين يا مؤلن يا مقسم. يا من هو في ملكه مقيم يا من هو في سلطانه قديم يا من هو في جلاله عظيم يا من هو على عباده رحيم يا من هو بكل شيء عليم يا من هو بمن عصاه حليم يا من هو بمن رجاه كريم يا من هو في صنعه حكيم يا من هو في حكمته لطيف يا من هو في لطفه قديم. يا من لا يرجى إلا فضله يا من لا يسأل إلا عفوه يا من لا ينظر إلا بره يا من لا يخاف إلا عدله يا من لا يدوم إلا ملكه يا من لا سلطان إلا سلطان يا من وسعد كل شيء رحمته يا من سبقت رحمته غضبا يا من أحاط بكل شيء علم يا من ليس أحد مثل سبحانك. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا غافر الظن يا قابل التوب يا خالق الخلق يا صادق الوعد يا موفي العهد يا عالم السر يا فالق الحق يا رازق الأنام سبحانك. يا علي يا وفي يا غني يا ملي يا حفي يا رضي يا زكي يا بديع يا قوي يا ولي. يا من أظهر الجميل يا من ستر القبيح يا من لم يأخذ بالجريرة يا من لم يهتك السمت يا عظيم العاف يا حسن التجاوز يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة يا صاحب كل نجبة يا منتهى كل شكوى.
يا ذا النعمة السابقة يا ذا الرحمة الواسعة يا ذا المنة السابقة يا ذا الحكمة البالغة يا ذا القدرة الكاملة يا ذا الحجة القاطعة يا ذا الكرامة الظاهرة يا ذا العزة الدائمة يا ذا القوة المتينة يا ذا العظمة المنية يا بديع السماوات يا جاهل الظلمات يا راحم العبرات يا مقيل العثرات يا ساتر العورات يا محيي الأموات يا منزل الآيات يا مضاعف الحسنات يا ماحي السيئات يا شديد النقمات سبحانك اللهم إني أسألك باسمك يا مسمر يا مقدر يا مدبر يا مطهر يا منور يا ميسر يا مبشر يا منذر يا مقدم يا مؤخر سبحانك سراپا انشالله به همین زودی یا خودت تو خانه خدا ببینی دور خانه خدا طواف کنی و بخونی این بند و همه سراپا به ایستید انشالله تو خانه خدا بخونید یا رب البیت الحرام یا رب البیت الحرام يا رب الشهر الحرام يا رب البلد الحرام يا رب الركن والمقام يا رب المشعر الحرام يا رب المسجد الحرام يا رب الحل والحرام يا رب النور والظلام يا رب السيئة والسلام يا رب القدرة في الأنام سبحان يا أحكم الحاكمين يا أعدل العادلين يا أصدق الصادقين يا أطهر الطاهرين يا أحسن الخالقين يا أسرع الحاسبين يا أسمع السامعين يا أبصر الناظرين يا أشفع الشافعين يا أكرم الأكرمين سبحانك يا عماد من لا عماد له يا سند من لا سند له يا ذخر من لا ذخر له يا حرز من لا حرز له يا غياث من لا غياث له يا فخر من لا فخر له يا
عز من لا عز لم يا معين من لا معين لم يا أنيس من لا أنيس لم يا أمان من لا أمان لم سبحان اللهم إني أسألك باسمك يا عاصم يا قائم يا دائم يا راحم يا سالم يا حاكم يا عالم يا قاسم يا قابض يا باسط سبحانك يا عاصم من استعصم يا راحم من استرحم يا غافر من استغفر يا ناصر من استنصر يا حافظ من استحفظ يا مكرم من استكرم يا مرشد من استرشد يا صريخ من استصرخ يا مغينا من استعانى يا مغيث من استغاث يا عزيزا لا يضام يا لطيفا لا يرام يا قيوما لا ينام يا دائما لا يفوت يا حيا لا يموت يا ملكا لا يزول يا باقيا لا يفنى يا عالما لا يجهل يا صمدا لا يطعم يا قويا لا يضعف سبحانك اللهم إني أسألك باسمك يا أحد يا واحد يا شاهد يا ماجد يا حامد يا راشد يا باعث يا وارث يا ضار يا نافع سبحانك يا أعظم من كل عظيم يا أكرم من كل كريم يا أرحم من كل رحيم يا أعلم من كل عليم يا أحكم من كل حكيم يا أقدم من كل قديم يا أكبر من كل كبير يا ألطف من كل لطيف يا أجل من كل جليل يا أعز من كل عزيز سبحان يا كريم السافح يا عظيم المن يا كثير الخير يا قديم الفضل يا دائم اللطف
يا لطيف السنة يا منفس الكرب يا كاشف الضر يا مالك الملك يا قاضي الحق سبحانك يا من هو في أهدي وفي يا من هو في وفائي قوي يا من هو في قوتي علي يا من هو في علوي قريب يا من هو في قربي لطيف يا من هو في لطفي شريف يا من هو في شرفي عزيز يا من هو في عزي عظيم يا من هو في عظمتي مجيد يا من هو في مجدي حميد سبحان اللهم إني أسألك باسمك يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا هادي يا داعي يا قاضي يا راضي يا علي يا باقي سبحان يا من كل شيء خاضع له يا من كل شيء خاشع له يا من كل شيء كائن له يا من كل شيء موجود به يا من كل شيء منيب إليه يا من كل شيء خائف منه يا من كل شيء قائم به يا من كل شيء سائر إليه يا من كل شيء يسبح بحمد يا من كل شيء مالك إلا وجهه يا من لا مفر إلا إليه يا من لا مفزع إلا إليه يا من لا مقصد إلا إليه يا من لا ملجا منه إلا إليه يا من لا يرغب إلا إليه يا من لا حول ولا قوة إلا به يا من لا يستعان إلا به يا من لا يتوكل إلا عليه يا من لا يرجى إلا به يا من لا يعبد إلا هو سبحان خير المرغوبين يا خير المرغوبين يا خير المطلوبين يا خير المسؤولين يا خير المقصودين يا خير المذكورين يا خير المشكورين يا خير المحبوبين يا خير المدعوين يا خير المستأنسين
المسنا اللهم إني أسألك باسمك يا غافر يا ساتر يا قادر يا قاهر يا فاطر يا كاسر يا جابر يا ذاكر يا ناظر يا ناصر يا من خلق فسوى يا من قدر فهدى يا من يكشف البلوى يا من يسمع النجوى يا من ينقذ الغرق يا من ينجي الكوم يا من يشفي المرضى يا من اضحك بابك يا من أمات وأحيا يا من خلق الزوجين الذكر والأنثى سبحانك يا من في البر والبحر سبيل يا من في الآفاق آيات يا من في الآيات برهان يا من في الممات قدرة يا من في القبور عبرة يا من في القيامة ملك يا من في الحساب هيبة يا من في الميزان قضاء يا من في الجنة ثواب يا من في النار عقاب يا من إليه يهرب الخائفون يا من إليه يفزع المذنبون يا من إليه يقصد المنيبون يا من إليه يرغب الزائدون يا من إليه يلجأ المتحيرون يا من به يستأنس المريدون يا من به يفتخر المحبون يا من في عفوه يتمع الخاطئون يا من إليه يسكن الموقنون يا من عليه يتوكل المتوكلون اللهم إني أسألك باسمك يا حبيب يا طبيب يا قريب يا رقيب يا حسيب يا مغيب يا مثيب يا مجيب يا خبير يا بصير سبحانك يا أقرب من كل قريب يا أحب من كل حبيب يا أبصر من كل بصير يا أخبر من كل خبير يا أشرف من كل شريف يا أرفع من كل رفيع يا أقوى من كل قوي يا أغنى من كل غني
یا اجودم این کل جوامات، یا عرفم من کل رؤوف. سبحانك يا غالبا غير مغلوب، يا صانعا غير مسنو، يا خالقا غير مخلوق، يا مالكا غير مملوك، يا قاهرا غير مقهور، يا رافعا غير مرفوع، يا حافظا غير محفوظ، يا ناصرا غير منصور، يا شاهدا غير مقايم، يا قريبا غير مبعيد. سبحانك يا نور النور، يا منور النور، يا خالق النور، يا مدبر النور، يا مقدر النور، يا نور كل نور، يا نورا قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس كمثلي بنور. سبحانك يا من أطاع شريف، يا من فعله لطيف، يا من لطفه مقيم، يا من إحسانه قديم، يا من قوله حق، يا من وعده صدق، يا من عفوه فر، يا من عذابه عاد، يا من ذكره عول، يا من فضله عميم. سبحانك اللهم إني أسألك باسمك، يا مسهل يا مفسر، يا مبدل يا مذلل، يا منزل يا منور، يا مفضل يا مجزل، يا ممهل يا مجمل. سبحان يا من يرى ولا يرى، يا من يخلق ولا يخلق، يا من يهدي ولا يهدى، يا من يحيي ولا يحيى، يا من يسأل ولا يسأل، يا من يطعم ولا يطعم، يا من يجير ولا يجار علي، يا من يقضي ولا يقضى علي، يا من يحكم ولا يحكم علي، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك يا نعم الحسيب، يا نعم الطبيب، يا نعم الرقيب، يا نعم الغريب، يا نعم المجيب، يا نعم الحبيب، يا نعم الكفيل، يا نعم الوكيل، يا نعم المولى، يا نعم النسير. سبحانك يا
يا سرور العارفين يا من المحبين يا أنيس المريدين يا حبيبة السوابين يا رازق المقلين يا رجاء المذنبين يا قرة عين العابدين يا منفسا عن المكروبين يا مفرجا عن المغمومين يا إله الأولين والآخرين سبحانك اللهم إني أسألك باسمك يا ربنا يا إلهنا يا سيدنا يا مولانا يا ناصرنا يا حافظنا يا دليلنا يا معيننا يا حبيبنا يا طبيبنا سبحانك يا رب النبيين والأبرار يا رب الصديقين والأخيار يا رب الجنة والنار يا رب الصغار والكبار يا رب الحبوب والثمار يا رب الأنهار والأشجار يا رب السحاري والغفار يا رب البراري والبحار يا رب الليل والنهار يا رب الأعلان والأسرار يا من نفذ في كل شيء الأمر يا من لحق بكل شيء العلم يا من بلغت إلى كل شيء القدرة يا من لا تحصي العباد نعما يا من لا تبلغ الخلائق شكرا يا من لا تدرك الأفهام جلالا يا من لا تنال الأوهام كنا يا من العظمة والكبرياء رداء يا من لا ترد العباد قضاء يا من لا ملك إلا ملكه يا من لا عطاء إلا عطاء سبحانك يا من له المثل الأعلى يا من له الصفات العليا يا من له الآخرة والأولى يا من له الجنة المغبى يا من له الآيات الكبرى يا من له الأسماء الحسنى يا من له الحكم والقضاء يا من له الهوى والفضاء يا من له العرش والثرى يا من له السماوات العلى سبحانك اللهم إني أسألك باسمك يا عفو يا غفور يا صبور يا شكور يا رؤوف يا طول يا مسؤول يا ودود يا سبوح يا قدوس
سبحان يا من في السماء عظمت سمب يا من في الأرض آيات سمب يا من في كل شيء دلائل يا من في البحار عجائب يا من في الجبال خزائن يا من يبدأ الخلق ثم يعيد يا من إليه يرجع الأمر كله يا من أظهر في كل شيء لطف يا من أحسن كل شيء خلق يا من تصرف في الخلائق قدرة سبحان يا حبيب من لا حبيب لم يا طبيب من لا طبيب لم يا مجيب من لا مجيب لم يا شفيق من لا شفيق لم يا رفيق من لا رفيق لم يا مغيث من لا مغيث لم يا دليل من لا دليل لم يا أنيس من لا أنيس لم يا راحم من لا راحم له يا صاحب من لا صاحب له سبحانك يا كافي يا من استكفى يا هادي يا من استهدى يا كالئ من استكلم يا راعي يا من استرعى يا شافي يا من استشفى يا قاضي يا من استغفى يا مغني يا من استغنى يا موفي يا من استوفى يا مقوي يا من استقوى يا ولي يا من استولى سبحانك اللهم إني أسألك باسمك يا خالق يا رازق يا ناطق يا صادق يا فالق يا فارق يا فاتق يا راتق يا سابق يا سامق يا من يقلب الليل والنهار يا من جعل الظلمات والأنوار يا من خلق الظل والحرور يا من سخر الشمس والقمر يا من قدر الخير والشر يا من خلق الموتى والحياة يا من له الخلق والأمر يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا يا من ليس له شريك في الملك يا من لم يكن له ولي من الذل سبحانك يا من يعلم مراد المريدين يا من يعلم ضمير الصامتين يا من يسمع أنين الباغنين يا من يرى بكاء الخائفين يا من يملك حوائج السائلين
یا من یقبل و ذرت سائبین، یا من یقبل و ذرت سائبین، یا من لا یصلح عمل المفسدین، یا من لا یضیع اجر المحسنین، یا من لا یبعد عن قلوب العارفین، یا اجود امل اجودین. سبحانك يا دام البقاء، يا سامع الدعاء، يا واسع العطاء، يا غافر الخطاء، يا بديع السماء، يا حسن البلاء، يا جميل الثناء، يا قديم الثناء، يا كثير الوفاء، يا شريف الجزاء. اللهم إني أسألك باسمك يا ستار يا غفار يا قنار يا جبار يا صبار يا بار يا مختار يا فتاح يا نفاح يا مرتاح. سبحانك يا من خلقني وسواني، يا من رزقني ورباني، يا من أطعمني وسقاني، يا من قربني وأدناني، يا من عصمني وكفاني، يا من حفظني وكلاني، يا من عزني وأغناني، يا من وفقني وهداني، يا من آنسني وآواني، يا من أماتني وأحياني. سبحانك يا من يحق الحق بكلمات، يا من يقبل التوبة عن عباده، يا من يحول بين المرء وقلبه، يا من لا تنفع الشفاعة إلا بإذنه، يا من هو أعلم بمن ضل عن سبيله، يا من لا معقب لحكمه، يا من لا راد لقضائه، يا من انقاد كل شيء لأمره، يا من السماوات مطويات بيمينه، يا من يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته. سبحانك يا من جعل الجبال أوتادا، يا من جعل الشمس سراجا، يا من جعل القمر نورا، يا من جعل الليل لباسا، يا من جعل النهار معاشا، يا من جعل النوم صباتا، يا من جعل السماء بناء، يا من جعل الأشياء أزواجا، يا من جعل النار مرصادا. سبحانك
کعب اسمك يا سميع يا شفيع يا رفيع يا مني يا سريع يا بديع يا كبير يا قدير يا خبير يا مجير سبحانك يا حي قبل كل حي يا حي بعد كل حي يا حي الذي ليس كمثله حي يا حي الذي لا يشاركه حي يا حي الذي لا يحتاج إلى حي يا حي الذي يميت كل حي يا حي الذي يرزق كل حي يا حيا لم يرث الحياة من حي يا حي الذي يحيي الموتى يا حي يا قيوم لا تأخذه سنة ولا نوم سبحانك يا حي يا من له ذكر لا ينسى يا من له ذكر لا ينسى يا من له نور لا يطفى يا من له نعم لا تؤد يا من له ملك لا يزول يا من له ثناء لا يحصى يا من له جلال لا يكيف يا من له كمال لا يدرك يا من له قضاء لا يرد يا من له صفات لا تبدل يا من له نموت لا تغير سبحان يا رب العالمين يا مالك يوم الدين يا غاية الطالبين يا ظهر اللاجين يا مدرك الهاربين يا من يحب الصابرين يا من يحب التوابين يا من يحب المتطهرين يا من يحب المحسنين يا من هو أعلم بالمهتدين سبحانك اللهم إني أسألك باسمك يا شفيق يا رفيق يا حفيظ يا محيط يا مقيت يا مغيث يا معز يا مذل يا مبدع يا معيد سبحانك يا من هو أحد بلا ضد يا من هو فرد بلا ند يا من هو سمد بلا عين يا من هو وتر بلا كيف يا من هو قاضٍ بلا حيف يا من هو رب بلا وزير يا من هو عزيز بلا ذل يا من هو غني بلا فقر يا من هو ملك بلا عز يا من هو موصوف بلا شبيه سبحان
يا من ذكره شرف للذاكرين، يا من شكره فوز للشاكرين، يا من حمده عز للحامدين، يا من طاعته نجاة للمطيعين، يا من بابه مفتوح للطالبين، يا من سبيله واضح للمنيبين، يا من آياته برهان للناظرين، يا من كتابه تذكرة للمتقين، يا من رزقه عموم للطائعين، يا من رزقه عموم للطائعين والعاصين، يا من رحمته قريب من المحسنين. يا من تبارك اسمه، يا من تعالى جده، يا من لا إله غيره، يا من جل ثناؤه، يا من تقدست أسماؤه، يا من يدوم بقاؤه، يا من العظمة بقاؤه، يا من الكبرياء رضاؤه، يا من لا تحصى آلاؤه، يا من لا تعد نعماؤه، سبحانك اللهم إني أسألك باسمك يا معين يا أمين، يا مبين يا متين، يا مكين يا رشيد، يا حميد يا مجيد، يا شديد يا شهيد، سبحانك يا ذا العرش المجيد، يا ذا القول السديد، يا ذا الفعل الرشيد، يا ذا البطش الشديد، يا ذا الوعد والوعيد، يا من هو الولي الحميد، يا من هو فعال لما يريد، يا من هو قريب غير بعيد، يا من هو على كل شيء شهيد، يا من هو ليس بظلام للعبيد، سبحان يا من لا شريك له بلا وزير، يا من لا شبيه له ولا نظير، يا خالق الشمس والقمر المنير، يا مغني البائس الفقير، يا رازق الطفل الصغير، يا راحم الشيخ الكبير، يا جابر العظم الكسير، يا عصمة الخائف المستجير، يا من هو بعباده خبير بصير، يا من هو على كل شيء قدير، سبحان يا ذا الجود والنعم، يا ذا الفضل والكرم، يا خالق اللوح والقلم، يا بارئ الضر والنسم،
يا ذا البأس والنقم يا ملهم العربي والعجم يا كاشف الضر والألم يا عالم السر والهمم يا رب البيت والحرم يا من خلق الأشياء من العدم سبحانك اللهم إني أسألك باسمك يا فاعل يا جائل يا قابل يا كامل يا فاصل يا واصل يا عادل يا غالب يا طالب يا باغب يا من أنعم بطول يا من أكرم بجود يا من جاد بلطف يا من تعزز بقدرة يا من قدر بحكمة يا من حكم بتدبير يا من دبر بعلم يا من تجاوز بحلم يا من دنا في علب يا من علا في دنب سبحانك يا من يخلق ما يشاء يا من يفعل ما يشاء يا من يهدي من يشاء يا من يضل من يشاء يا من يعذب من يشاء يا من يغفر لمن يشاء يا من يعز من يشاء يا من يذل من يشاء يا من يصور في الأرحام ما يشاء يا من يختص برحمته من يشاء سبحانك يتخذ صاحبة ولا ولدا يا من جعل لكل شيء قدرا يا من لا يشرك في حكمه أحدا يا من جعل الملائكة رسلا يا من جعل في السماء بروجا يا من جعل الأرض قرارا يا من خلق من الماء بشرا يا من جعل لكل شيء أمدا يا من أحاط بكل شيء علما يا من أحسن كل شيء عددا اللهم إني أسألك باسمك يا ملوم يا خير يا ظاهر يا باطن يا برهم يا حق يا فردهم يا ود يا صمدهم يا سرمد سبحان يا خير معروف عرف يا
ولا معبودا عبد يا أجل مشكور شكر يا أعز مذكور ذكر يا أعلى محمود حمد يا أقدم موجود طلب يا أرفع موصوف وصف يا أكبر مقصود قصد يا أكرم مسؤول سئم يا أشرف محبوب من علم. يا حبيب الباكي يا سيد المتوكلين يا هادي المضلين يا ولي المؤمنين يا أنيس الذاكرين يا مفزع الملهوفين يا منجي الصادقين يا أقدر القادرين يا أعلم العالمين يا إله الخلق أجمعين. سبحانك على وفقر يا من ملك فقدر يا من بطن فخضر يا من عبد فشكر يا من عسي فغفر يا من لا تحوي الفكر يا من لا يدركه بصر يا من لا يخفى عليه أثر يا رازق البشر يا مقدر كل قدر. سبحانك اللهم إني أسألك باسمك يا حافظ ويا بارئ يا ضار ويا باذخ يا فارج ويا فاتح يا كاشف ويا ضامن يا آمر ويا ناهي. حالا هر کی دوست داره سراپا آخرین بند دعای جوشن و بخوان و با رب الارباب عشق بازی کنه. بسم الله. یا من لا یعلم الغیب الا هو یا من لا یصرف السوء الا هو يا من لا يخلق الخلق إلا هو يا من لا يغفر الذنب إلا هو يا من لا يتم النعمة إلا هو يا من لا يقلب القلوب إلا هو يا من لا يدبر الأمر إلا هو يا من لا ينزل الغيث إلا هو يا من لا يبسط الرزق إلا هو يا من لا يحيي الموتى إلا هو. سبحانك يا مهين الضعفاء يا صاحب الغرباء يا ناصر الأولياء يا قاهر الأعداء يا رافع السماء يا أنيس الأسفياء يا حبيب الأتقياء يا كنز الفقراء يا إله الأغنياء يا أكرم الكرماء. يا
شافيا من كل شيء يا قائما على كل شيء يا من لا يشبه شيء يا من لا يزيد في ملكه شيء يا من لا يخفى عليه شيء يا من لا ينقص من خزائنه شيء يا من ليس كمثله شيء يا من لا يعزب عن علمه شيء يا من هو خبير بكل شيء يا من وسعت رحمته كل شيء سبحانك أسألك باسمك يا مكرم ويا مطعم يا منعم ويا معطي يا مغني يا مفني يا مفني يا محيي يا مرضي يا منجي سبحانك ولا كل شيء واخر يا إله كل شيء وملك يا رب كل شيء وصانع يا بارئ كل شيء وخالق يا قابض كل شيء وباسط يا مبدع كل شيء ومعيدا يا منشأ كل شيء ومقدرا يا مكونا كل شيء ومحولا يا محييا كل شيء ومميتا يا خالقا كل شيء ووارثا ذاكر ومذكور يا خير شاكر ومشكور يا خير حامد ومحمود يا خير شاهد ومشهود يا خير داع ومدعوب يا خير مجيب ومجاب يا خير مونس وأنيمس يا خير صاحب وجليمس يا خير مقصود ومطلوب يا خير حبيب ومحبوب يا من هو لمن دعاه مجيب يا من هو لمن أعطاه حبيب يا من هو إلى من أحبه قريب يا من هو بمن استحفظه رقيب يا من هو بمن رجاه كريم يا من هو بمن وساه حليم يا من هو في عظمته رحيم يا من هو يا من هو في حكمته عظيم يا من هو في إحسانه بقديم يا من هو بمن أراده عظيم اللهم إني أسألك باسمك يا مسبب يا مرخب يا مقلب يا موقب
يحاسبهم يا مخوف يا محذر يا مذكر يا مسخر يا مغير. يا من كتابه محكم يا من قضاه كائن يا من قرآنه مجيد يا من ملكه قديم يا من فضله عميم يا من عرشه عظيم. يا من لا يشغله السمع عن سام يا من لا يمنعه فعل عن فعل يا من لا يلهيه قول عن قول يا من لا يغلطه سؤال عن سؤال يا من لا يحجبه شيء عن شيء يا من لا يبرمه إلحاه الملحين يا من هو غاية مراد المريدين يا من هو منتهى الممال يا من هو منتهى همم العارفين يا من هو منتهى قلب الطالبين يا من لا يخفى عليه ذرة في العالمين. سبحان يا حليما لا يعجل يا جوادا لا يبخل يا صادقا لا يخلف يا وهابا لا يمل يا قاهرا لا يخلف يا عظيما لا يوسف يا عدلا لا يحيف يا غنيا لا يفتقر يا كبيرا لا يصغر يا حافظا لا يغفل. سبحانك دعای زیبای جوشن کبیر رو با هم قرائت کردیم. حال هوای خوبی در مهدیه تهران بود، امیدوارم شما هم از این حال هوا حظ و فیض کافی رو برده باشید. برنامه شب قدر قصد داره شب قدر رو به خونه شما بیاره. امیدوارم این لحظات و این ثانیه‌هایی که همراه شما بودیم در این شب نازنین، شب ضربت خوردن امیرالمؤمنین صلوات الله و سلام علیه و البته شب نزول کتاب حضرت حکیم، تونسته باشیم دقایق خوبی برای شما فراهم بیاریم. اما بزرگان ما توصیه کردن وقتی شب قدر فرا میرسه سعی بکنید که سال به قولی شرعی و دینی خودتون رو با شبهای قدر تنظیم بکنید، سال خمسی خودتون رو با شبهای قدر تنظیم بکنید. وقتی به شب قدر میرسید حساب کارهای خودتون، اموال دارایی‌های خودتون رو بکنید و سعی بکنید خمس خودتون و اونچه که بدهکار هستید به لحاظ شرعی رو در این شب پرداخت بکنید، محاسبه کنید و به نیازمندها بدهید. وجود مقدس مولامون امیرالمؤمنین صلوات الله و سلام علیه فرمودند اگر شب قدر فرا برسد و کسی حاجت‌های خود را نگیرد قطعاً و بیشک ضرر کرده است. یکی از حاجت‌هایی که خواستن از ما در شب‌های قدر و گفتن این رو بخواید از ساحت مقدس خدای متعال این هستش که ما حج بخوایم از خدای متعال، عاقبت به خیری بخوایم،
عرض بکنم خدمت شما، رضای پدر و مادر رو طلب بکنیم که قطعا رضای خدا هم در رضای اونها هست. سعی بکنیم که اگر دل کسی رو شکستیم، دل او رو به دست بیاریم. اگر خدای نکرده به کسی بدهکار هستیم، بدهی خودمون رو به او پرداخت بکنیم. اگر ظلمی کردیم به کسی، اگر اجحافی کردیم در حق کسی، سعی بکنیم که اون رو ادا بکنیم. شب قدر شب تصمیم گرفتن، شب جدیت، شبی است که ما باید تصمیم بگیریم که اهل خدا بشیم، اهل دیار ملکوت بشیم، اهل ایمان بشیم، اهل آیه‌های قرآن بشیم، اهل کلمات امیرالمؤمنین بشیم. ما هم رنگ و بوی مولانا امیرالمؤمنین کسب بکنیم و سعی بکنیم که قدر و منزلت خودمون رو به عنوان یک انسان به خوبی درک بکنیم.